لا شك عملت فيني يا واطي، استغلت الوقت اللي كنت مناوب فيه للصبح ونحن عم نحارب وروحنا عكفنا، مو حرام عليك اللي عملته فيني؟ طيب ما خجلت من حالك؟ جواهر والله انا ما عملت شي يا اخي. انا مالي اخوك ولك، انا ما بشرفني هيك اخوه. لك كل يلي سمعته كذب وافتراء. قلتوا لك قليل الحياه. غريبة، بدي افهم كيف بيجيبوه بيسلموه لواحد جانن وبايده سلاح. عادي رح تنحل. بدي اقرب منه. طيب ديري بالك، ما بدنا يصير لك شي باول مهمة الك. لا تاكل همي. جانير روح مع فايزي. روق شوي. سيدي خلونا المكان، اجا دورنا. اي امرك، الحقوني شباب. انت جنكيز صح؟ اي نعم. حاول ما تتدخل بالحكي كتير ماشي؟ جواهر بدي اياك تسمعني منيح ماشي؟ انت مين كمان؟ معهم شرطية؟ لا ماني شرطية ولا شي، ما عندي سلاح ولا لابسة بدلة متلون. شو بدك مني لكان؟ انا حابة ساعدك بهالموضوع. بترجاك تركني مشان الله، تركني بقى. سكتي انت وليك، احسن ما اوصك بارضك. هلأ بدي منك تشرح لي كل القصة ومن شو متضايق. ماشي يا اختي، شايفة هالكلاب الاثنين؟ هداك رفيق عمري وهي خطيبتي، بعد ما انا رحت على العسكرية. حكولا يا كلاب ليش ساكتين؟ حكولا شو عملتوا فيني؟ لك انت غلطان يا جواهر، والله غلطان. شايفة هدول الاثنين؟ خانوني وطعنوني بظهري. القصة مو غريبة مو هيك؟ كيف مو غريبة؟ ما فهمت. كأنها بالزمانات صارت مع حدا فينا. سليم، عاطف، إليف، مو متذكرها؟ الكير ركز بشغلك، إذا بدك تطق حنك في قهوة لقدام شوي روح لهنيك وحكي. مو قصدي إني ضايقك، بس حكيت اللي خطر ببالي. يا ريت شي مرة يخطر ببالك شي منيح. أنا شو عملت لكم ليصير هيك؟ آه؟ شو عملتوا لك؟ بس يمكن في شي بدهم يقولوه أنت ما بتعرفه. اسمعني يا أخي، بعد ما أنت رحت جانسو ما وصلت أخبار عنك، قلقت عليك وكانت وحيدة، وأنا حبيت أني صبرها مو أكتر. وأنت صبرتها لكان ما هيك؟ بالوقت اللي كنت مأمن على حبيبتي انت اللي طعنت فيني ولك. جواهر اهدى شوي. انا شو اخذت من المحبة تبعك يا حقير؟ شو اخذت من الرفقة؟ وانا شو بكون فهمت من كل هالحكي الكذب هادو لك؟ اسمع اصحك تفكر تعمل شي تندم عليه ماشي؟ رح اعمل، لسه رح اعمل العمايل. شوفي انتبهوا، الكل منبطحا واستعدوا. فايزة، فايزة طلعي من هنيك. أنا رح أوصو، شايفه كتير منيح. لا تقوس فهمت؟ لا تقوسو، اصحك البنت كمان بخطر. قوصت الشخص الغلط، يا ريت لو قوصت البنت. إليف شو عم تحكي؟ والحق كله على البنت، يعني لسه ما فهمتوها؟ كيف بيقوص البري؟ الله يصطفل فيه. إليف، إليف خلاص روقي، عم تسمعيني؟ اهدي شوي. إليف، إليف اسمعيني، بعرف بشو عم تفكري. انت مفكرة انه قصتنا بتشبهن وانه انت كل الحق عليكي، بس بقصتنا ما فيها خيانة. ما كان المفروض تعمل هيك يا جواهر. وراح اقتل هي كمان وموتها. اسمع خليك معي ماشي، انت اسمعني وبس. انت وهنيك فوق بالجبال ما حسيت بالوحدة؟ بلا حسيت. ما تمنيت حدا يكون قريب منك؟ اكثر من مرة قلت له خلينا نكتب كتابنا قبل ما
ما يروح لهنيك، بس هو ما رد علي. واضح ما رح يترك البنت ليقتلها. خلونا نتدخل. لا، رح يستسلم. فايزي رح تنجح. هالبنت رح تكون محظوظة إذا ضلت عايشة. ما عم بفهم شو صاير لكم. إذا مستعجلين كل هالقد، يلا أوصوا عليهم. بدنا نتجادل ولا جايين نحمي الجماعة؟ أنتوا الاثنين بتسكتوا ولا بستغني عنكم هلا؟ معلش ارتاحوا. لا تقربي. بس كلياتنا منغلط يا جواهر، منعصب كتير وبدنا نقتل يلي بيضايقنا. أنا فهماني عليك. ما رح تفهميني. أنا فهمانتك كتير منيح. أنا كمان انخنت. إمتى؟ مو من زمان كتير، وخطيبتك بريئة كتير برأيي. طيب وشو عملتي؟ حسيت بنفس شعورك، عصبت، صرخت وكسرت، وبعدين كمان فكرت بالحقيقة أنا اللي طلعت كسبانة بالأخير. وليش بقى؟ لأنه كان ممكن يكون هلأ متزوجة منه، وشو كان صار فيني؟ شفت؟ هلأ أنت صحي وعرفت عدوك من صديقك. إيه صح، عرفت. كنت عم دور عليه بالجبال وهو طلع قريب مني كتير. حياة للأسف مليانة تجارب بتوجع. يلا طولت القصة، بكفي. سلمني هالسلاح يلا. بشرط واحد. ما في شرط، عطيني سلاح وبس. مبلا، هالبنت اليوم قدام كل أهل الحارة لازم تصرخ بعلو صوتها أنها خانتني. لا ما رح تعمل هالشي. إذا ما بتعمل بقتلها. صرخي وليك، اعترفي يلا. لا أصحك تصرخي. رح تصرخي وليك، رح تدفعوا تمن عملتكم. شو عم تعملي إليف؟ لوين رايحة؟ رح تنزعي كل شيء. تعي لهون يا إليف، تعي لهون. إليف رجعي. الأمور هلأ رح تتعقد عن جد. وافي، لا تقربي لهون. إليف، إليف شو عم تعملي؟ رجعي، هيك رح تنزعي كل شيء. بصرخ لك أنا بدل هالبنت، هيك بدك؟ مين انتي كمان؟ روحي من وشي، انقلعي. شو بدك؟ بدك هالبنت تعترف انهم خانوك؟ صرخي يا بنت، صرخي. اعمل لك انا. يلا صرخي واعترفي. بعترف اني خنتك، بعترف. بكفي هيك؟ اذا بتحب بخليها تعيط اكثر. سيبوا هالقصة آخرتها مالا منيحة. عاكف، انت لا تتدخل مشان الله. صرخي بأعلى صوتك خلي الكل يسمعه. والله أنا خنتك، خنتك، أعمل لك خنتك، خنتك بحر فيها. قوصني إذا بدك، أرحم علي من العيشة بعد هلأ، تلي وخلصني. لك أنا حبيتك من كل قلبي يا حقيرة. خدوه، يلا خدوه لشوف، خدوه يلا. شو فكرة حالك عم تعملي؟ كان ممكن تموت بسببك. بس ما ماتت. صدقيني رح تدفعي تمن عملتك. روحي اشتكي إذا بدك، مو فارقة معي أبدا. إليف أنت شو عملتي؟ لشو بدك تصلي؟ فهميني شو اللي عملتي؟ تركني بحالي، أنا ما عملت شي. إليف، شو هذا اللي عم يصير؟ شو عم يصير لكم انتو؟ رجعوا لوعيكم. سيبه، روح شوفوا لهدول. أمرك سيدي. وانتو كمان امشوا قدامي.